هذا التقرير عنا جميعا، نحن الناس الذين ننتج معا صورتنا وثقافتنا، لا سيما منذ الربيع العربي. في هذا التقرير نتحدى الصورة النمطية عن المواطن العربي وعن الشعوب العربية، ونسائل أفكار الهوية والدين والتطرف والمساواة بين الجنسين والديمقراطية والنزعة الاستهلاكية. هذا التقرير مهدى إلى روح الصديق الباحث حسان عباس. ساهم في هذا التقرير 5 باحثين وباحثات. أبدأ معك جيهان وأسألك أولا عن الشباب العربي المهاجر وتحولات الهوية التي عرفها. الدراسة كشفت أنه الثورات أثارت سؤال كبير جدا في عقل الشباب، وهو سؤال الهوية. فجميل مثلا شاب سوري بيقول انه قبل الثورة كان هو بيعرف نفسه هويته على انه سوري ممثل مسرح ويحمل هويات كثيرة تقليدية لم يختارها، لكن بعد الثورة ظهرت جواه هوية ناشط سياسي، ظهرت جواه هوية عامل إغاثة وظهرت هوية الفنان. وبيقول انه لما اتنقل لألمانيا اكتشف انه حمايته هي مسؤولية الدولة، وانه حمايته انه هو بيتلقى الحماية وفق مبادئ حقوق الانسان، وبالتالي لم يعد بحاجة للاحتماء خلف هويات لم يختارها. ماذا تقولين ايضا عن المسألة المساواة بين الجنسين وعلاقتها بالدين؟ حنان مثلا مهندسة كمبيوتر أردنية شابة بتقول إنه الشباب ما زال في أغلبه يعني لديه تدين شكلي وتدين انتقائي بهدف الظهور في المجتمع وبهدف إحكام السيطرة على النساء. على سبيل المثال إنه جوزها لا يصلي لا يصوم بيشرب العرق يوميا، ورغم ذلك انطلاقا من حس ديني فهو بيرفض خروجها من البيت وبيرفض إنها تخلع الحجاب. إذا انتقلنا إلى الفضاء الافتراضي اعتدال، ماذا تقول لنا وسائل التواصل الاجتماعي عن التوجهات والميول الغالبة بأوساط الشباب؟ من خلال دراستنا لتدوينات الشباب لتعليقاتهم للأفكار التي أوردوها في الفيسبوك أو في الإنستغرام، لاحظنا من ناحية أنه هناك تعصب هوياتي ديني وتماهي كبير مع الثقافة الاستهلاكية والتكنولوجيا دور، لأن الشباب من وراء الكمبيوتر تحس نفسها أنها بعيدة عن منطق العقاب، فيتحول الأمر إلى شجار، إلى سب، إلى شتم، إلى ثلب، إلى كل أنواع التصادمات الممكنة. لكن هل هذه الأفكار والميول التي عبروا عنها تشكل منظومة متكاملة من الأفكار والقيم؟ الاعتقاد بتماسك هذه المنظومة هو اعتقاد واهم، بما معناه أنه يمكن الشاب أن يدخل في نقاشات حول قيمة من القيم وتتغير منظومة قيمه عندما يتطور النقاش من قيمة الحرية مثلا إلى المساواة بين الجنسين. القسم الثاني من التقرير يتناول دراستي حالة من المدينة القديمة في كازابلانكا الدار البيضاء ومن مدينة طرابلس لبنان. كيف تم التعامل مع التراث المادي من خلال تجربة المدينة القديمة في الدار البيضاء؟ المدينة القديمة كتراث تاريخي دام لعدة عقود، وكان هذا الإهمال نتيجة الفهم المغلوط للحداثة ونتيجة الانسياق وراء القضايا ما هو تجاري، إلا أن الوعي بأن التراث يمكن أن يلعب دورا على مستويين السياحي والاقتصادي قاد إلى الاهتمام بهذا المجال التراثي. شكرا مينا. وهل عرفت النشاطات الثقافية أيضا بعض التحولات المشابهة في المغرب؟ في المغرب تذبذب التفاعل مع الأنشطة الفكرية والثقافية بين المنع والقمع، وجرى ذلك من خلال منع مادتي الفلسفة والسوسيولوجيا وأيضا الإجهاز على مسرح، وبين الاحتواء عبر يعني المهرجانات أو الدعم الرسمي الموجه وأيضا الدعم الأجنبي.
ولذلك ظلت الثقافة في المغرب ترزح تحت سلطة التحكم. شكرا. أنتقل الآن إلى الدراسة الثانية عن مدينة طرابلس لبنان. هذه المدينة أيضا كانت ضحية تنميط صارخ، وأتوجه بسؤالي إلى جنى. جنى، ما هي إشكالية الصورة النمطية في طرابلس؟ طرابلس مدينة بشمال لبنان على مدار عقود طويلة عانت من الصورة النمطية بكل أسلوب حياتها، سواء سياسياً أو اقتصادياً أو اجتماعياً، ودائماً كانت توصم وكأنها مدينة معزولة أو مدينة عندها طابع ديني متطرف. ولكن هيدي المدينة أثبتت أنها مدينة حيوية ومنتجة لمختلف أشكال الأنماط الثقافية والاجتماعية يلي هي ولدت من رحمة وليست طارئة عليها. مهرجان طرابلس للأفلام، وأيضاً كورال الفيحاء يلي حمل المدينة للعالمية. قبل أن نختم لابد أن نسمع صدى صوت وأفكار حسان عباس كما أرادها في هذا التقرير. أن الثقافة ساحة صراع متعدد الأوجه، وأن السلطة حذرة دائماً من الثقافة، لأن هذه الأخيرة تدفع نحو النقد والتفكير، وهما خاصيتين غير مرغوب بهما في عالمنا ومجتمعاتنا العربية، كما أنها ركن أساسي من أركان التحول الديمقراطي والتقدم، وشرط ذلك أن تعود إلى ذاتها وأن تتحرر من الاستخدام المسيس. نحن مثل كل الشعوب وكل الناس نتوق إلى الحرية والديمقراطية، ويشكل التنوع والسعي نحو التضامن والسلام جوهر هويتنا المركبة. نساهم كغيرنا في ثقافة عالمنا، ونعاني كغيرنا أيضا من صور نمطية أسقطت علينا، لكن الثقافة هي طريق تحررنا. أدعوكم إلى قراءة هذا التقرير.